مقابلتنا اليوم مع مصمم لمع اسمه بالتصميم المعماري، معماري عبد العزيز الحميدي. اليوم راح نعرف أكثر عن خبرته، تجربته، ونسمع نصائح مهمة منه للمعماريين والعملاء. عزيز، أنا أعرف منو عزيز وأعرف وين تخرجت، بس عطني بريف سريع. شلون ابتديت؟ من وين تخرجت؟ وشلون اشتغلت على الأقل أول سنتين؟ درست بأمريكا جامعة رود آيلاند اللي هي اسمها رود آيلاند سكول اوف ديزاين. هي جامعة فنون وتصميم. فتخرجت ويا بكالوريوس عمارة وبالإضافة إلى بكالوريوس فنون جميلة. طبعا بعد ال5 سنين رجعت للكويت على طول وبلشت مع الوالد. فكانت أول 5 سنين 6 سنين عبارة عن تدريب في مكتب الوالد، بالإضافة إلى سافرت لندن لمدة سنة عن طريق أحد مشاريعنا، تعاملت مع مكاتب خارجية. فكانت خلينا نقول بداية بطيئة بس فيها تعليم وتدريب مستمر. وكملت على هالنمط هذا على تقريبا 2008، خلينا نقول حزة الفاينانشال كرايسيس اللي صار في دروب بكل الشغل. أنا أعتقد هذا الوقت اللي أنا فعلا مسكت فيه المكتب. خبرة كانت very interesting إن ابتدي أنا أمسك مجال عملي ومكتبي في تقريبا ما أسميه أسوأ وقت اقتصاديا لأن أنت قاعد تقدم خدمة تعتبر لكجري سيرفيس، تقريبا تعتبر لكجري ضروري. صح. إيه؟ احنا بالعمارة عمر المشروع طويل 3 إلى 4 سنين. صح، خاصة لما يكون وايد كبير. learning cycle بطيئة جدا. مثل اللي انت كل ساعة قاعد نتكلم عن البيت اللي احنا فيه اللي انت صممته. بالضبط. ويعتبر من أول مشاريعك. هذا تقريبا أول مشروع صممته وانبنى خلينا نقول منزل. يعني الحمد لله بعد السنين لقيت نفسي فيه، سكنت فيه. إيه؟ لما سكنت بالبيت بديت أفهم تبعات كل قرار سويته. صدق إنه كان أول بيت، بس على الأقل واحد يعرف أنا لما سويت كذي صار كذي، لما فتحت شباك المكان الفلاني هذا كان الناتج. لما الواحد يعيش مع أسرته يفهم أهمية المكان، أهمية الفراغ. ففعلا تعلمت من هالبيت هذا أكثر من أي شيء تعلمت فيه، لأنه فعلا سكنت فيه وحطيت نفسي بمكان الزبون اللي يسكن في تصميم التصاميم. إيه؟ شنو اللي تقول إن هذا اللي يميز عزيز وبيوت اللي صممها عزيز ومو موجودة بالبيوت الثانية؟ مهم جدا، خصوصا الأسرة الكويتية. عندي أشياء دقيقة جدا ما تتواجد إلا خلينا نقول شعوبنا ومنطقتنا. فأحاول أفهم مكونات المشروع وأساسيات المشروع، مثل الحركة داخل البيت والخصوصية اللي هي مثل ما قلنا أساسية للشعب أو لمنطقتنا. فأنا أعتقد ردة فعلي أنا لكل تصميم هي اللي تميز المشروع، لأن كل تصميم أعتبره أنا يونيك أو سبيشل. إحنا نحل مشاكل الزبون يمكن مو عارف إنه أصلاً راح يواجهها. صح. فعلى سبيل المثال في بيوت اللي أصممها من عناصر رئيسية هي الضوء الطبيعي. فطبعاً لازم الواحد يوفر الضوء بس من غير ما يكتسب أو يجيب الحرارة إلى البيت. فالتشالنج إنه تفتح من غير ما تدخل خلينا نقول الحرارة من الشمس مباشرة، تظل البيت تكسيب مشربيات إلى آخره، بالإضافة إلى شلون تفتح البيت وتحافظ على الخصوصية. صح. مثلا يطلع على حديقة يبي يشوف الحديقة. إيه؟ وتحافظ على الخصوصية. نبتدي نتكلم عن اللوفرز، ندخلهم بما أن اللوفرز تعطي ظلال نفس الوقت تعطي خصوصية، لأن في خط رفيع جدا بين إنه يكون البيت فيه خصوصية ويحس كأنه سجن. صح. متى؟ يمكن الشباك هذا بغرفة نوم تحاول تسكر أكثر قدام السرير وتفتحها أكثر قدام المدخل. فهذه الأشياء إحنا نحاول نركز عليها بالبيوت. زين، هل يونك ناس بنوا بيتهم أو بالمراحل الأخيرة من المخططات رايحين لمكاتب ما استمعوا لهم أو مكاتب كانت بمستويات أقل وتوهقوا؟ فعلا للأسف. يعني هذا أنت وديزاينرز ثاني، حتى الانتيريور ديزاينرز يواجهون المشكلة. حق المصمم الداخلي ويقول له هذا بيتي خالص يلا صممه. بس في وايد حلول ما انحطت، لأن هي مو بس تشطيبات، هي سبيس بلانينج. للأسف أنا قاعد أواجه الأيام هذه كثير ناس قاعد يجون لي بسبب أغلاط. يعني ناس وايد يجون صمموا وبنوا أو بدأ يبني مثلا سرداب أو غيره، يجي يقول لي مأساة الموضوع، لا مقاول زين، واكتشفت إن المهندس مو فاهم ايش قاعد يسوي، وفلان سوي شيء، ويجون لي عشان أحلهم أغلاطهم. أو اشتغل مع مكتب قال له شيء وقدم له شيء ثاني، قال له الارتفاع كذي بالسقف وعطاه نص الارتفاع وما قال له. فللأسف
انا اتفهم ليش كثير من الناس بالسوق يهابون المعماري او المقاول، يقولون هذا بس يبوقنا، لان فعلا يحتكون مع اشخاص ما المفروض يكونوا بهالمهنه هذه. يعني تعتقد ان المجتمع محتاج تثقيف؟ محتاج تثقيف. بعدين يبني بيت مليون دينار او 400,000 دينار او 500,000 دينار ويكاسره على 1000 حق التصميم. حق تصميم مو المعماري منطقي. ما يلام الريال لانه ما يعرف شنو المفروض ياخذ، صح. شنو يقدم له، شنو الفرق بينه وبين واحد مو زين. اي لانه ماكو ثقافه. فاعتقد هذا اهم شيء. العميل يلعب دور مهم بنجاح أي مشروع، وللمعماري عبد العزيز الحميضي وجهة نظر مهمة في هذا الموضوع. زين، شنو مواصفات العميل اللي تقدر تقول ان هذا العميل راح يطلع منه مشروع ناجح؟ عميل واثق. واثق مو بس فيه هو، واثق فيني انا. عميل عارف طلباته، واذا مو عارف طلباته يثق بان انا اقدر اكمل له مكونات طلباته هذه، نقدر نسحب منه حسب معلومات. اتقمص شخصيته، افهم يومه شلون، او مشروعه شنو، او تجارته شنو احتياجاته. يعني انا مو بس مرات اي يقول كم غرفه تبي ولا كم مكتب، اقول له انت شلون شريتك تشتغل؟ بيتك شو تسوي الصبح لما تقوم من النوم؟ مرتك شو تسوي؟ عيالك كم عمرهم؟ احاول افهم. لما افهم اقدر استبق الامور واصمم على اساسها. صمم بيت مثل ما نقول مفصل حقه، بس كمان بيت يعيش. ايه، مو بيت بعد 15 سنه لما عيال يروحون الجامعه يرجعون ما ينسكن لانه ماكو مكان، لانه خالي او كبير او يصير فاضي بعدين. فانا احاول ابني بيت يمشي لهم الحين، يمشي لهم بعدين، ويشتغل بعدين مثل البيت اللي احنا فيه الحين. بالضبط. شلون في غرف تتحول من صاله صحيح. الى غرفه نوم. صحيح. وهذه مدروسه. وانا انت مثلا تقول ما احس انه في بصمه لي، انا بالعكس اشوف بتصاميمك عندك اشياء الادابتيشن، شلون احنا البيت يتحول من شيء لشيء، بلس الخصوصيه موجوده. انت كل بيوتك اللي تشوفها من برا ما تلاقي شبابيك وايد. صح. شبابيك كلها دائما داخل لداخل، وهذا شيء مو جديد. يعني احنا شعبنا وبلدنا وتاريخنا هذا مو جديد، احنا مجرد ان نسيناه والحين قاعد لانه موجود بستايل البيوت القديمه. بيوت القديمه العربيه اول، يعني ماكو شبابيك على الشارع، كلها داخليه، كلها خصوصيه، كلها ما نسوت لان شخص قاعد يقول انا ابي اسوي حوش، لا سوت الحاجه. اوكي عزيز، انت ما قاعد تشتغل بروحك، انت عندك مكتب، فشنو اهميه التيم هذا لما انت تبي تسوي كارير بالعماره؟ مستحيل انا اوصل لاي مكان من غير التيم. من غير تيم مهم. موضوع ان هذا المهندس قاعد بروحه ويصمم ويخلص البيت كله، هذا موضوع خيال. انا كل مشروع اعتبره مختلف عن الثاني بسبب عوامل مختلفه، عوامل الزباين، عوامل المتطلبات، منو قاعد يشتغل معاي بالمكتب، اي مهندس، اي رسام، ان كل واحد له بصمه. والمشروع يمر على مراحل ويمر على اشخاص، وكل واحد يترك اثره على المشروع هذا. فان انا اشتغل بروحي هاي انساها، ماكو شيء اسمه اشتغل بروحي. البيت اللي يصممه عزيز ما يحتاج مهندس تصميم داخلي يكمل وراه. يمكن يحتاج احد عنده ذوق يختار اثاث. لانك تفكر بالنعله، تفكر بالكورنيشه، تفكر بالتفصيله، تفكر بكل هالاشياء الصغيره. فايش رايك؟ هل تعتقد ان بيوتك اللي انت قاعد تصممها محتاجه انتيريور ديزاينر ولا لا؟ شوفي، اعتقد الكلام اللي قلتيه انت هاي اساسيات. يعني مو معقوله انا بسلم بيت ما في نعله، ولا لا. انا مو مختار الارضيه، لان هذا يعتبر كأن انا مقصر بحق الزبون. بس المهندس الداخلي انتيريور ديزاينر انا اعتقد جدا مهم. انا قاعد اسلم مساحه لا اكثر ولا اقل، لان انتم لما تسوون شغلكم صح تسهلون علينا وايد، ولما انتم تسوون شغلكم صح تسهلون على العميل. واعتقد لما العميل يسوي شغله صح بالريسيرش والبحث ويعرف يفهم نفسه، يفهم شنو يبي، يسهل على المعماري، والمعماري يسهل على الانتيريور، وبعدين بالنهايه احنا كلنا نسهل على العميل نفسه. صح. حياته لما يكون في البيت. في فرق بين هندسه العماره والمعماري؟ شوفي بالانجليزي يسمونه architectural engineering واركيتكتشر، وما غير عن بعض. الاركيتكت مهندس معماري بالكامل، يدرس عمارة، يدرس تصميم، يدرس أو ملم بجميع الأمور اللي تدور حوالينا، فهو كأنه قائد أوركسترا، يعرف قليل من كل شيء وينظم الأمور. أما المهندس المعماري اللي هو يعتبرونه architectural engineer، هذا لا، هو أكثر ما هو مهندس engineer يعني ممكن نسميه تقريبا، بس يكون محتك مع العمارة، فيعرف اللغة، يعرف يمثل الشخص بالموقع إلى آخره، بس ما راح يكون هو معماري. وما اعتقد انه راح يفكر بالنهج هذا اللي انت قاعد انتم كمعماريين قاعد تفكرون فيه. صح. ولا اعتقد انه بروفيشنالي هو مهيئ انه يكون معماري، ولا انه بالسوق يقدر يمارس هالمهنه هذه قانونيا. أوكي. ما اعتقد، لا.
انا يعني متاكده وايد ناس ما يعرفون الفرق بين المهندس المعماري والمعماري. يعني مثلا برا يمكن الكويت ما فيها التفرقه هذه، بس برا الاركتكتشر انجينير does not really ما يصمم اي او ما يقدر يختم وعنده بيرميتنج. الموضوع جدا اصعب برا بامريكا بانجلترا باوروبا، ان المهندس نفسه يصمم سنين خبره وسنين دراسه وامتحانات وما غيره. فاحتمال وايد ناس قاعد تدرس اركتكتشر انجينيرنج ويون كاركتكت يمكن، وهذا طبعا سوء فهم. انا اعتقد ان architecture engineering is absolutely not architecture. مهندس اكثر ما هو معماري. صح.